بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم من هذه الرحاب الطاهرة، من رحاب مسجد عقيلة بني هاشم، من رحاب مسجد السيدة زينب رضي الله عنها وأرضاها بمدينة القاهرة. هذه السيدة سليلة بيت النبوة التي أحبت أهل مصر وأحبها أهل مصر، فاختارت مصر مقرا لها وأتت إليها في عام 61 من الهجرة. مشاهدينا الكرام، ننقل لحضراتكم صلاة الفجر على الهواء مباشرة على شاشة القناة الأولى والفضائية المصرية، وهذا هو فجر اليوم العاشر من رمضان. ويوم العاشر من رمضان يذكرنا بانتصار 6 من أكتوبر لعام 1973، وهذا يؤكد أن لشهر رمضان فضل كبير لما فيه من الانتصارات، فهو فضل كبير لأن رمضان شهر عمل وشهر اجتهاد، لا شهر خمول، بل شهر طاعة يجب علينا أن نجتهد فيه من قراءة القرآن ومن الذكر ومن التسبيح ومن التهليل ومن الصلاة على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من سأل الله الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة 100 درجة أعدها الله للمجاهدين ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. والصوم مشاهدين الكرام يعد جهادا للنفس، وكل يوم يتغلب فيه الإنسان على شهواته هو يوم انتصار لنفسه. يا صائم الشهر إن الصوم مدرسة فيها هداك وإن الهادي الله، فالزم دروسك وانهج من مناهجها تحظى القبول وإن الفارض الله. إن ضاع يوم فلن يلقاك ثانية تفنى الدهور ولكن الباقي الله. مشاهدين الكرام، خير مستفتح لنقلنا لصلاة الفجر على الهواء مباشرة من مسجد السيدة زينب تلاوة قرآنية مباركة يتلوها علينا فضيلة القارئ الشيخ محمود محمد الخشت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الأمر كله لله. قل إن الأمر كله لله. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. يقولون لو كان لنا من الأمر
قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم. ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين
لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما
يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله فإذا عزمت فتوكل على الله فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين فإذا عزمت فتوكل على الله فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين
إن ينصركم الله فلا غالب لكم إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. الفاتحة. زيادة في شرف سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وبعد، فقد استمعتم إلى تلاوة قرآنية مباركة تلاها علينا فضيلة القارئ الشيخ محمود محمد الخشت، وننقل لحضراتكم صلاة الفجر على الهواء مباشرة على شاشة القناة الأولى والفضائية المصرية. وهذا هو فجر اليوم العاشر من رمضان، يذكرنا بانتصار 6 من أكتوبر لعام 1973. أدعو الله عز وجل ببركة هذا الشهر الكريم أن يجعل مصر بلدا آمنا مطمئنا، وأن ينصرنا على أعدائنا، وأن يتقبل منا الصيام والقرآن. نرفع أكف الضراعة إلى الله تبارك وتعالى حتى يأذن الله بميلاد فجر جديد مع فضيلة المبتهل الشيخ محمد علي جابين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الواحد الأحد. سبحان الفرد الصمد. سبحان من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانه وتعالى
سبحان الله عفوك ورضاك يا رب عفوك ورضاك وحسن لقاك يا رب اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وارحم موتانا وارحم شهداءنا يا أكرم الأكرمين يا رب الحق في شرعنا والحق شرعتنا وكل من آمنوا بالحق أحياء لا نقبل البغي والعدوان في شمام وراية الحق بين الناس بيضاء سيناء يا أمة يا عرض أمتنا سيناء يا أمنا يا عرض أمتنا يا جارة القدس يا جارة القدس في العلياء علياء وقد عبرنا لها قلبا وعاطفة وفوق حصبائها وفوق حصبائها كم سبح الماء سيناء يا أمنا يا عرض أمتنا يا جارة القدس في العلياء في العلياء علياء وقد عبرنا لها قلبا وعاطفة وفوق حصبائها كم سبح الماء إن تنصروا الله ينصركم بعزته فإن كف الندى بالخير سحاء أين الذين اشتروا من ربهم غرفا وجنة زينت والنور لألاء يا رب احفظ بلدنا
يا أكرم الأكرمين يا رب. سيدي يا رسول الله، يا صاحب الوجه المنير تحية، يا صاحب الوجه المضيء تحية، يا سيدي صلى عليك الله، يا من تغار الشمس من أنواره، ولحسنه بدر الدجى حياه، والزهر من أغصانه متلهف للقائه كي ينتشي بشذاه. صلى عليك الله، صلى عليك الله في عليائه يا سيدي يا سيدي، صلى عليك الله. سيدي يا رسول الله، يا خير من دفنت بالقاع أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفسي الفداء، نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه. نفسي الفداء، نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف، فيه العفاف، وفيه الجود والكرم. سيدي يا رسول الله، وأراد ربك أن يجلي رحمة في الكون فاختار النبي محمدا. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الوجه المضيء، يا حبيبي يا شفيعي يا ضميني يا محمد. صلى الله عليك، عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. الصلاة والسلام عليك يا من بالمدينة المنورة أسكنك الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حقا وصدقا ويقينا. اللهم ربنا رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. هكذا مشاهدينا الكرام أذن بصلاة الفجر حسب التوقيت المحلي لمدينة القاهرة. رفع نداء الحق فضيلة المبتهل الشيخ محمد علي جابين بعد أن قدم لنا فاصلا من الأدعية والابتهالات الدينية. بعد قليل يقام للصلاة والتي يؤمنا فيها فضيلة الشيخ على الله الجمال إمام وخطيب مسجد السيدة زينب
رضي الله عنها وأرضاها بمدينة القاهرة. ننقل لحضراتكم صلاة الفجر على الهواء مباشرة على شاشة القناة الأولى والفضائية المصرية. رمضان جاء لتهذيب النفوس وتأديبها وصون اللسان من الآفات، بل جعل غاية اللسان أن يذكر الله عز وجل وأن يطاع، فصيام بالنهار وقيام بالليل وتلاوة للقرآن ترطب القلوب والألسنة، فاللسان صمام الأمان ونجاة للإنسان من المهلكات في الدنيا والآخرة، وكأن أعضاء الإنسان تقول للسان: يا لسان قل خيرا تغنم أو اصمت تأمن، فأنت علينا شاهد يوم المأمن. عن أبي موسى رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي المسلمين أفضل؟ قال: من سلم المسلمون من لسانه ويده. أرى إخوانكم المصلين هنا قد فرغوا من أداء ركعتي السنة، والآن يقام للصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استقيموا واستووا يرحمكم الله. حاذوا بين المناكب وسدوا الخلل. أقبلوا على الله بقلوبكم ودعوا الدنيا وراء ظهوركم وصلوا صلاة مودع. استحضروا عظمة الله في قلوبكم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي
بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم
وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم واسقنا بيد الحبيب المصطفى شربة لا نظمأ بعدها أبدا وارزقنا شفاعته يا رب العالمين. اللهم احفظ مصر من كل سوء واجعل أهلها في رباط إلى يوم الدين. اللهم اجمع شمل المسلمين. اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا عاصيا إلا هديته ولا طالب علم إلا وفقته. اللهم أعط كل سائل سؤله فيما يرضي الله ورسوله يا رب العالمين.
وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. هكذا مشاهدينا الكرام بفضل الله وتوفيقه نقلنا لحضراتكم صلاة الفجر على الهواء مباشرة على شاشة القناة الأولى والفضائية المصرية، فجر اليوم العاشر من رمضان لعام 1435 من الهجرة. كان معنا قارئا فضيلة الشيخ محمود الخشت، وأمنا في الصلاة فضيلة الشيخ على الله الجمال إمام وخطيب المسجد الزينبي، ومبتهلا الشيخ محمد علي جابين. في الختام لكم تحيات أسرة النقل من التلفزيون المصري، مجدي درويش وجمال السعيد، وتحيات محدثكم وليد الحسيني من أسرة المذيعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.